اللي سمى هذا المكان المدينة المتحف ما كذب. كل شيء بهذا المكان له نكهة خاصة. منظر الجبال من هذا المكان يا اخوان مع الثلج جدا خرافية. وزن الطاقية هاي يا اخوان كيلو ونص تقريبا. يا وردي. قبل لا ابدا الفيديو حابب احكي شغلة، احنا اليوم في شهر 1 ولو وصلنا باذن الله شهر 3 وعندي 80,000 مشترك، 5 من الاشخاص اللي راح يعلقوا ويعملوا لايك على هذا الفيديو راح ياخذوا كل واحد $100. ولو وصلت 100,000 مشترك، 5 من الاشخاص اللي بيعلقوا على هذا الفيديو والفيديوهات الجاية وبيعملوا لايكات راح يكسبوا 5 رحلات لاسطنبول كاملة، يعني اوتيل وطيران. الناس اللي بتشوف هذا الفيديو شارك الفيديو. خلونا نبدا. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتوا بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. انا اليوم في مدينة جديدة واللي هي مدينة صفرانبولو. كثير منكم ما بيعرف شيء عن هاي المدينة، لكن اليوم باذن الله راح نعرفكم على هاي المدينة وكل شيء موجود فيها. لهيك لو اول مرة بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناة وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو في كل مكان. خلونا نبدا. بعد عناء وصلت الاوتيل يا اخوان. شوفوا لي الغرفة، نستني فعليا عناء السفر. طلع المنظر يا اخوان، الاطلالة على المدينة دايركت. الحمام كرمكم الله يعني اكبر من الغرفة نفسها فعليا. انا بجد الحمام اكبر من الغرفة، بس فعليا روعة. ومنظر المدينة من الغرفة اشي اكثر من رائع للناس اللي بتحب الاوتيلات التاريخية. هذا الاوتيل مميز بمعنى الكلمة. طبعا هذا الافطار الاوتيل بيطلع معكم بالشاشة، افطار رائع جدا بكل صراحة. يعني على السعر تبع الغرفة بالاوتيل تقريبا احنا افطرنا بالسعر، بس ما شاء الله سعر ممتاز، اوتيل ممتاز، كل شيء. الخدمات، الناس صاحب الاوتيل يعني الراجل وزوجته فعلا رائعين جدا. فالاوتيل هذا يستحق الزياره. راح احط لكم اسمه بالوصف وبيطلع معكم بالشاشه. سميت صفرانبولو يا حبيبي القلب بهذا الاسم نسبه الى نبته الزعفران اللي بتنبت بكثره في هذا المكان. بالاضافه كمان انه هاي المدينه اسمها المدينه المتحف او مدينه متحف الهواء الطلق، لانه هاي المدينه بكل معنى الكلمه هي عباره عن متحف. ومش هيك وبس حبيب، المدينة بترجع لأكثر من 3000 سنة بالعمر. بالإضافة كمان أنه منظمة اليونسكو عام 1994 سجلتها على أنها واحدة من أفضل 20 مدينة تاريخية في العالم. تخيلوا مدينة بكبر صفرانبولو ما بتنتج إلا 10 كيلو بس من الزعفران. ولعلمكم يا أخوان الناس اللي ما بتعرف أنه الزعفران غالي جدا، فعليا الجرام بيوصل $20، يعني زي الذهب تقريبا. فالمدينة بس 10 كيلو بتطلع في السنة. من الاشياء اللي صدمتني في هذا المكان هو وجود الشلال هذا تحت الجامع. انتم متخيلين جامع مبني فوق وتحته شلال على طول. البيوت بهذا المكان مقسمه الى قسمين، قسم بيوت صيفيه وموجوده بالحدائق الموجوده حوالين صفرانبولو، بالاضافه كمان لبيوت شتويه الموجوده بهذا البازار او بالاسكي تشاشسه. موجود وراي واحد من أقدم الخانات الموجود في هاي المدينة واللي هو جنجي خان. هذا المكان موجود من عام 1645 ولحد يومنا هذا ما زال خان. والخان يا إخوان هو عبارة عن فندق في عصور سابقة. وأكثر ما يميز المدينة يا حبيب هو وجود الحنفيات، السبيل، بالإضافة كمان للجوامع والبيوت القديمة اللي موجود تقريبا أكثر من 1200 بيت بيرجع بالعمر لأكثر من 300 سنة بهذا المكان. حبيب القلب عدد السياح قل بهذا المكان بسبب كورونا، بالإضافة كمان إنه في مشكلة الشتاء. طبعا في الشتاء بنزل ثلوج كتير هون، فالناس بتقل أو السياح بقلوا. ولكن في شهر 4 و5 من كل سنة كمية السياح اللي بتكون في هذا المكان كثيرة جدا. بالمناسبة يا اخوان المدينة مش بس مشهورة بالزعفران، بالعكس موجود فيها اجود انواع الحلقوم في تركيا. يعني لو انت بتحب الحلقوم فعليا لازم تيجي صفرانبولو، لانه فعليا فيها ألذ حلقوم راح تذوقها وعلى مسؤوليتي الشخصية. بسم الله. اذا كان الزعفران غالي فالحلقوم هون ببلاش فعليا. بالاضافة كمان لهذا العصير يا اخوان، هاي شربات للناس اللي بتحب الفيمتو والشغلات هاي. المدينة مشهورة برضو بمستخلص التوت البري او عصير التوت البري، فهذا الشيء راح يفيدكم كتير كمان.
من المواقف اللي بتبين لك قديش الناس طيبة في هذا المكان، جيت اشرب صفران شاي. اغلب الكافيهات قافلة والمطاعم، نعرف شوية امور بسبب كورونا، ولكن الراجل صاحب القهوة قال له انا عندي شاي سخن، ولجاره حكى انه انا عندي صفران او زعفران. هاي جاب زعفران، اي والله هذا، فجاب الزعفران مشان اشرب شاي صفران في هذا المكان. والله يا اخي شعب طيب ما شاء الله، فالاشي حلو كثير، وبتسأل الناس بودوا كل بقول لك تفضلوا والشغلات هاي. فالمكان والله العظيم لا، انا لازم اجي تاني وقت الزحمة وقت السيزون ان شاء الله قريبا جدا، راح تكون كل دول العالم متاحة للسفر. وصل شاي الزعفران، ريحته ما شاء الله. هذا هو شاي الزعفران يا اخوان. نقول بسم الله، طبعا بدون سكر، راح ادوق اشوف كيف الطعم. نكهة الزعفران باينة جدا عن جد. لا عن جد انا محرج جدا منهم انه راح جاب زعفران مشاني. والله اشي دلع هذا يا اخوان. ناس يعني ناس تستحق الاحترام بكل معنى الكلمة. حبايب القلب يطلع معكم بالشاشة زهرة الزعفران قبل ليتم قطفها، يعني وهي خضرة كيف بيكون لونها فعليا بتجنن. الواحد ممكن يتصور معاها قبل ما اساسا ما يقطفوها وتصير زعفران اللي بنحطه بالاكل او بنشربه وورد. والمدينة يا حبيب القلب بتشتهر بعدد من الاكلات، يعني لو جيت على هذا المكان ما تقلق من الاكل، راح تلاقي بروهي احد اشهر الاكلات واللي هي شبيهة للمنطي، بالاضافة كمان للاكوا كباب، الناس اللي بتحب المندي او الزرب هذا شبيه له، بالاضافة كمان لحلوى الزردة اللي تعتبر واحدة من اشهر الحلويات بهذا المكان واللي بيستخدموا فيها نبات الزعفران. بعشاق الاشياء النحاسيه في هذا المكان بيتم التصنيع، يعني مش انك تشتري بس، لا بتشوفهم هم بيصنعوا النحاسيات في المكان اللي جنبي. طبعا شايفين يا اخوان كل شيء له علاقه بنحاس موجود بهذا المكان. هسه راح اوريكم الخوذه تبعت ارطغرل. ثواني بس. وزن الطاقيه هاي يا اخوان كيلو ونص تقريبا. يا ولدي انتم شايفين فليه كيف كانوا بيشيلوها، الله يعينهم على هذيك الحروب. طبعا لما سالت الراجل الطيب صاحب الاوتيل قلت له اي وقت ممكن احلى وقت تزور صفران بولو، حكى لي اللي هو شهر نيسان وشهر مايس، او خلينا نقول بالعربي يعني شهر 4 و5 افضل شهور لزياره صفران بولو. وانا حاليا على الجام تراس، واحد من اشهر المعالم السياحيه الموجوده في منطقه صفران بولو. هذا الجام على الجبل زي ما انتم شايفين، وتحتك يا معلم 400 متر تقريبا، يعني اشي رهيب جدا للناس اللي عندها رهبة من المرتفعات. قبل هيك رحنا صبنجة برضو في جام تراس، لكن هون صفران بولو فعليا المكان جميل جدا. والثلج يا اخوان في هالمكان، لون الجبال ابيض، جميلة جدا صراحة. منظر الجبال من هذا المكان يا اخوان مع الثلج جدا خرافية ما شاء الله، منظر جميل جدا. ومن المعالم السياحية الموجود في مدينة صفران بولو اللي هو انجيقايا، وهي مجرى مياه موجودة من ايام الدولة العثمانية، وطولها بيبلغ يا اخوان 116 متر. الأكلات المشهورة كمان في صفران بولو اللي هي جيفيزلي كشكي يايم. هاي الأكلة زي مكرونة وعليها جوز يا اخوان، فراح ندوق ونحكي لكم راينا بكل صراحة هل هي لذيذة أو لا. نقول بسم الله. نقول بسم الله. مكرونة تحديدا، فعلا زي المكرونة بالضبط. فعليا وجبة البروهي
افضل من الجيفيزلي اللي اكلناها هاي اخر شيء. لا البروهي افضل بكثير بكل صراحه. فعليا كل مدينه بروح انا بحاول اجيب منها تذكار ليضل عندي من المدينه، بجيب كلمه صفران بولو مثلا، او حتى الاشي اللي شبيه للمباني اللي في صفران بولو، باخذ لي هيك تذكرتين، واحده للثلاجه وواحده للمفاتيح. صار عندي من كل مدينه رحتها يمكن تنتين. فخلينا نشوف رح ناخذ شو من هون. شرينا شوية حلقومة على شوية كالونيا بالزعفران على شوية مش عارف شو شغلات هيك، هدايا الواحد ياخدها من هذا المكان الرائع. الشتلة هاي يا اخوان هي شتلة الزعفران المبدئية، بيبيعوها هون للناس اللي حابين يزرعوا. ممكن تاخذ هاي الشتلة عندك البيت وتحاول تطلع منها الوردة البنفسجية، ومن الوردة البنفسجية تاخذ 3 ورقات هيك، 3 اعواد للزعفران. شايفين؟ زعفران هاي، زعفران بالتركي، زعفران بالعربي. زعفران شو نبو؟ بهارات. هاي هي الزعفران في العلبة اللي بتطلع ما شاء الله. طبعا في بعض المزارات اللي ما قدرنا نزورها بسبب الثلج، مثل مغارة بولاق مانجليس، واحد من المغارات الرهيبة جدا على مستوى تركيا مش على مستوى صفران بولو. بالإضافة كمان انه المدينة للي بيسأل اذا فعلا تستحق الزيارة او لا، الناس اللي بتحب التاريخ راح يندهشوا جدا من المدينة هاي بصراحة. يعني انا بالنسبة لي كانت شيء مميز جدا، لانه انا بحب التاريخ. الناس اللي بتحب التاريخ راح يكون شيء مميز بالنسبة لهم، والناس اللي بتحب الحلقوم وبتحب الحلويات والشغلات المميزة المعمولة من الزعفران، فهذا المكان راح يكون برضو مميز جدا لهدول الناس. يعني بشكل عام خلينا نقول فعلا المدينة تستحق يومين. يعني لو انت مثلا حابب تيجي يومين لهي المدينة، اكيد طبعا ممكن يومين ليلة في هذا المكان راح يكون مميز جدا. بشكل عام انا استمتعت بهذا المكان، وكنت اتمنى يعني لو ما في ثلج. بصراحه انا يعني لما قررت اجي لهذه المدينه قررت لانه في ثلج، فما بعرف انه المدينه بتتاثر بالثلج بالطريقه هذه يعني. ولكن ممكن نرجع زياره ثانيه على شهر 4 أو 5 ونشوف الاجواء كيف بتكون بهذا المكان. شيء مميز من الاخير. طبعا للناس اللي راح تسال عن الاوتيل، هذا الشخص جونيش عابه. مرحبا. الاوتيل اسمه يا اخوان جونيش VIP كوناك هوتيل، موجود في صفران بولو. بامكانك تحجز من خلال التواصل مع الاوتيل، راح احط لكم التفاصيل بالوصف وموقع الاوتيل. بالاضافه كمان لحتى تيجوا لمنطقه صفران بولو، كل اللي عليك انك تاخذ باص من الاوتوغار في اسطنبول. سعر التذكره للباص للاتجاه الواحد يعني رايح بس 110 ليرات، بالنسبه للعوده برضه 110 ليرات. باصات تقريبا كل ساعه ساعه ونص في باص. عموما هذا كل ما لدينا لهذا اليوم. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تعملوا لايك للفيديو، تنشروا الفيديو في كل مكان، ولا تنسوا الاشتراك بالمسابقة اللي هي من خلال اللايك والكومنت على كل الفيديوهات. تنشروا الفيديو في كل مكان، و5 فائزين لو وصلنا 80,000، و5 فائزين لو وصلنا كمان 100,000. شكرا لكم، سلام.